الرجل المنظر حسام حسن، المدافع السابق اللي ما عنده حتى شي احتراف لا خارجي ولا في العالم. كيفاش ما شافش الجمهور يستفز الجمهور، المدافع اللي كان كيشجع بحرارة الفريق الدينامو. صراحة أنا كنت بحالهم، كنت غنشجع حتى أنا الدينامو، كنت كنشجع الدينامو صراحة. بغيت أصدق ماشي خوفا من مصر، أن مصر ما عندها حتى شي منتخب في هاد الساعة. أنا كنتمنى نتلاقاو معاهم، وحتى الحظ ديالهم أنهم غيتلاقاو معنا حتى هذا هو حسن الحظ ديالهم. كيفاش يعني مجنون في أرضية الملعب. صراحة أنا قلت لكم ما كيشرفنيش بأنني نشجع أي فريق عربي كما كانوا يهضروا، ما كيحملوناش والله ما كيحملونا. اللي كيديروا لنا ديك كنشجعوكم نتوما المنتخب العربي والفخر العرب ديالنا، أقسم بالله العظيم ما كيحملوا فينا الشعر مباشرة نقولها لكم. يعني قليل قليل من الناس اللي كتبغي لنا الخير صراحة. أما داكشي راه كيعلم به غير الله سبحانه وتعالى. نتلاقاو معكم ونحاولوا.